سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب. كما كنت وعدتكم في الفيديو اللي فاتت، رايحين تعيشوا معايا اجواء العطلة الصيفية لحظة بلحظة. Alors كنا démarrينا الصباح من l'hôtel اللي جوزنا فيه نصف ليلة في عنابه على الساعة 32 صباحا. انطلقنا بالطوموبيل وخرجنا على المعبر الحدودي تاع العيون، على خاطر سمعنا في les réseaux sociaux باللي الخرجه من تما est plus rapide. Alors كنا درنا اجراءات كيما كامل العائلات اللي راحوا الوجهة تاعنا واللي هي تونس. درنا change، جزنا على المعبر الحدودي، كنا درنا كامل الاوراق اللازمه. ولا حبيتو نعطيكم plus de détails، demandيوهم لي في les commentaires، ندير لكم une petite vidéo هكذا explicative للناس اللي حابة تخرج لتونس، نقول لكم واش لازم لكم اوراق، واش لازم اجراءات ديروها قبل ما تسافروا. كنا خرجنا على المعبر الحدودي من الجزائر جهة 4:30 هكذاك، 4:30. Donc جوزنا واحد 2 سوايع لتما، استقهوينا لتما ودخلنا لتونس على بركة الله. Alors هنا كنا دخلنا على تونس، هذه هي الخرجة تاع العيون. كما راكم تشوفوا المناظر الطبيعية الخلابة تتكلم على روحها. جوزنا واحد ال5 سوايع طريق حتى لحقنا لمدينة سوسة. Alors هنا كان الفندق اللي جوزنا فيه ولا اللي اخترنا نجوزو فيه العطلة تاعنا. راح نوري لكم هنايا جولة صغيرة في الغرفة اللي خديناها في هذا الفندق، رايحين تشوفوها معايا بال détail هكذا باش البنات اللي تعجبهم la chambre ولا اللي يعجبهم الفندق tout simplement يكون عندهم une idée ويقدروا يختاروا بسهوله. Alors البنات، نقدر نقول لكم حاجة واحدة على هذا الفندق. هذا الفندق احنا ما اخترناهش هكذاك برك، الاختيار تاعو كان مضمون وكان كما يقولوا مبني على le fait que حنايا هذا الفندق كل عام نجو ليه. تسمى هذه هي الخطرة الخامسة اللي نجي ليه لهذا الفندق، معناتها الفندق هذا انا نعرفه من قبل. وأنا ننصحكم يعني كي تلقاو فندق يساعدكم من كامل النواحي، يعني من النضافة، من الأكل، la sécurité، l'emplacement تاعو، المرافق اللي كاين داخل، يعني كي تكونوا satisfaits ما تبدلوش l'hôtel، parce que في تونس les étoiles ما عندهم حتى معنى. باش نتفاهموا، يقولوا لكم 5 étoiles، 4 étoiles، 3 étoiles، des fois تلقاو فندق تاع 3 étoiles خير من 5 étoiles. يعني ماشي كيما عندنا في الجزائر حنايا 5 étoiles c'est 5 étoiles، 2 étoiles راهو باين حالو، تسمى selon le budget تاعك. هنايا 5 étoiles ما عنده حتى معنى. Alors كيما قلت لكم، راح نبداو الجولة تاعنا تاع الغرفة. هنايا اعزكم الله راني نوريكم les sanitaires، c'est très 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 propre. يعني من ناحية النظافة انا نقدر نعطيلو 9.5 على 10. Les chambres، كنت خديت deux chambres triples communicantes، يعني كاينه باب تفصلني. قلت لكم كيما انا في سبق في les vidéos اللي قبل هدايا، كنت قلت لكم باللي رحت انا ونصف العائلة الكبيرة تاعي، يعني on était six personnes، on était quatre adultes et deux enfants. Donc, كنا deux adultes et un enfant dans chaque chambre. وهاد les chambres هادوما كيما راكم تشوفوا، هاد la chambre راح تشوفوا اللي قدامها، ما حاش نوريها لكم parce que c'est pratiquement la même chambre، وبيناتهم برك une porte هكذا communicante. يعني الناس اللي عندهم افراد عائلة بزاف يقدروا ياخذوا هاد le type de chambre وتفصلهم غير باب بيناتهم، يعني ماشي حتى يخرجوا le couloir باش يقدروا يدخلوا la chambre تاعهم. Voilà، donc هنا كنت وريت لكم les sanitaires. كيما راكم تشوفوا، كانت هذا وين دخلنا la chambre، les valises مازالهم محطوطين في الدخله. J'ai préféré نصور لكم la chambre قبل ما تصرا فيها الروينه كيما يقولوا. كنا هذاك وين دخلنا، قلت نصورها لكم وهي نظيفة وهي مرتبه. هنا on avait pris un lit double، الفراش مريح كيما راكم تشوفوا. كاين un autre lit séparé من هيكا pour un enfant. Les chambres يتبدلوا البنات، تسمى selon la demande تاعكم، على حسب عدد الافراد وعلى حسب الحاجة تاعكم. تحبوا des lits séparés، تحبوا des chambres triples يعني des lits séparés، تحبوا des chambres quadruples يكونوا فيهم 4 lits، soit un lit، un grand lit ou deux lits séparés، على حسب نتوما واش راكم حابين، على حسب نتوما واش demandيو، على حسب نتوما واش ديروا في la réservation تاعكم. Alors pour la réservation، راح نعطيكم une petite astuce باش السومه طيح لكم ماشي غاليه. الناس اللي يحبوا يديروا l'économie، ما تزيدوش تréservيو من عند les agences de voyage اللي جايين في العاصمة واللي جايين في une autre ولاية بعيدة على تونس. من الافضل ومن الاحسن والاقل تكليفا، je précise، تréservيو عند les agences اللي جايين قراب للحدود، متبسه وروح تبسه، سوق هراس، الطارف، القاله، هاد الجوايه رايحين تلقاو السومه ارخص بكثير. انا هذه تعلمتها كما يقولوا عن تجربه مع مرور الوقت. المرة الاولى تتلعب لك. تخلص غالي المرة ال deuxième كيف كيف، troisième تبدا تسقسي الناس، تلقاو الناس اللي تما معاكم في l'hôtel، تسقسيو شحال خلصتوا، رايحين تلقاو une différence كبيره. يعني مانيش نهضر على différence تاع مليون وزوج، c'est une différence très importante par personne. Alors là ولا كنتو افراد عائلة بزاف، نقولوا زعما نعطيكم un petit exemple، زعما différence تاع 1.5 مليون ولا زوج الفرد الواحد. اما راكم نتوما كيما حنا رانا 6، 2 ملايين تضربها في 6 12 مليون، c'est une différence importante. يعني الفرق راهو كبير وراهو ملحوظ. يعني باش واحد يحافظ على جيبه وما يصرفش بزاف، surtout الناس اللي عندهم des enfants، من الافضل تكريو في les agences. وشنو يكونوا agences de confiance. يعني الا حابين نعطيكم les coordonnées تاع l'agence اللي كرينا معاها، ماشي مشكل، c'est une personne de confiance، c'est pas une pub. هذا انسان حنا تعرفنا عليه بالصدفه، و à chaque fois يعني التعامل تاعو كان مليح معانا، وخيرنا ما نبدلوش l'agence. يعني كل خطره نحبوا نروحوا لتونس نتعاملوا غير معاه. ماشي غير تونس، رانا pratiquement كل ما نروحوا لكاش بلاصة ونكريو un hôtel نتعاملوا مع نفس الشخص. Voilà، donc هنايا هذه هي الاطلاله تاع الغرفه. عندنا une vue sur piscine، on n'a pas payé pour ça. في l'hôtel هدايا يعني كانت كاينه la disponibilité، عطاونا une chambre طل على la piscine. هنايا كاين في الفندق هذا 3 piscines، حين تلقاو piscine كبيرة اللي غارقة شوية pour adultes، كاين piscine pour enfants avec toboggan، الدراري اللي يحبوا يلعبوا ب les toboggans، كاين une petite piscine pour les bébés، نقولوا jusqu'à pratiquement 3 4 ans هكذاك. Voilà، donc كاين le confort pour tout le monde. Voilà، هنايا راح ندير لكم جولة صغيرة غير مفصله. البنات اللي راهي حابة تشوف les détails تاع الفندق، ما عليها غير دير abonner، دير les j'aime، دير لي اشتراك للقناة باش القناة هذه تزيد تكبر وانا تزيدوا تحفزوني نزيد نحط لكم des vidéos واحد اخرين هكذا، باش انا تاني نشجع ونتحفز كما يقولوا. Donc la vidéo راح تجيكم مور هاد la vidéo بالتفصيل تاع الفندق كامل، واش فيه مرافق، بحر، la plage تاعو، la piscine، الاكل، كلش كلش. البنات، les détails كامل راح تلقاهم في les vidéos اللي مور هادي. Voilà، donc هنايا راني نكمل نوري لكم les détails تاع الغرفه، و pratiquement الغرف يتبدلوا. كاين هذا un bloc، وكيما كنتو تشوفوا l'hôtel كبير، chaque bloc عنده un décor bien précis تاع les chambres تاوعو. Les chambres اللي راهم جايين en face، اللي راكم تشوفوا فيهم، c'est des chambres كبار على اللي رانا فيها، donc ترفد plus de personnes. Donc نتوما على حسب la réservation تاعكم، ما تغلطوش في les réservations تاعكم. البنات، نوصي ونعاود، كي تكونوا حابين un grand lit، il faut préciser في la réservation un grand lit، deux lits séparés par exemple. ماشي تروحوا تقولوا لهم une chambre quadruple وتسكتوا، تما يعطوكم des lits séparés، ولا يعطوا لكم deux chambres فيهم deux lits séparés، ولا يعطوكم وحده فيها 3 lits séparés ويعطوكم un petit lit. لازم il faut bien détailler، ولازم تمدوا l'âge تاع les personnes. وهنا البنات كنا حبطنا ال restaurant باش نتعشاو après une journée fatigante، يعني كان فيها trajet. ارتحنا شوية في la piscine، زدنا درنا un petit tour la plage، وطلعنا les chambres، on a pris une douche، وحبطنا ال restaurant باش نتعشاو. كاين كل يوم في الليل des soirées كيما هكذا، يعني كل يوم واش يديروا حاجة جديده. نهار يجيبوا des danseurs، نهار يديروا هادوك les spectacles تاع les flammes، نهار يديروا، bon، pour les enfants il y a toujours une fête pour les enfants، يبداو بهم هما الاولانيين. والحفله في l'hôtel تخلص على 12 تاع الليل. Voilà، alors l'hôtel هذا all inclusif، يعني عندكم le droit تاكلوا تشربوا كامل واش حبيتوا بلا ما تخلصوا toute la journée حتى ل 12 تاع الليل. Même في la plage كاين un bar، ومن بعد نهضر لكم بالتفاصيل ونقول لكم واش فيه واش ما فيهش. هذه هنا كنت صورت لكم شوية. الحفلة اللي داروها pour les enfants. يعني les enfants هنايا ما رايحينش يكرهوا حياتهم، رايحين يستمتعوا بالاوقات تاعهم ويستمتعوا بالعطله تاعهم. يعني النساء اللي راهم يشوفوا فيا والبنات اللي راهم يشوفوا فيا والمتزوجات اللي راهم يشوفوا فيا وعندهم اطفال، باش يضمنوا بلي ولادهم يجوزوا عطله صيفية ممتعه، انا ننصحهم بزاف بهاد l'hôtel. يعني هذه الحاجة نقدر نضمنها لكم، عندهم une équipe d'animation بزاف شابه. L'équipe d'animation تاعهم راهي من نهار pratiquement اللي جيت المرة الاولى ما تبدلتش. عندهم programme متنوع من الصباح للعشيه، من 10 تاع الصباح حتى نقولوا 12 تاع الليل، voilà. Donc كيما قلت لكم، اذا كاين عندكم كاش استفسار ولا خلوا لي في التعليقات، راني نقرا البنات التعليقات تاعكم وحده بوحده. Donc n'hésitez pas، خليوا لي التعليقات تاعكم نقراهم كاملين باذن الله. Voilà البنات، donc كانت هذه سهرة خفيفة ظريفة يعني pour le premier jour. الإنسان دار trajet toute la journée، يعني كنا شوية تعبانين، ما قدرناش نكملوا السهرة حتى الأخير. درت لكم شوية مقتطفات تاع النهار الأولاني من السفرية تاعنا. إن شاء الله تكون عجبتكم la première journée اللي جوزناها في تونس. نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين باذن الله تعالى. Alors البنات، ما تنساوش، بلا ما نوصيكم، j'aime، partage، abonnez la chaîne تاعي باش يلحقكم كل جديد، فعلوا الجرس، وانا ان شاء الله راح نعيشكم معايا اجواء العطلة الصيفية اللي نجوزها في تونس نهار بنهار. راح نوريكم كامل تفاصيل، راح ندير لكم جولة في الفندق، ندير لكم جولة في المسبح، في الشاطئ، نزيدو نديرو خرجات في الليل، هكذا تتعرفوا على مدينة سوسة بال détail. هكذا البنات اللي راهم حابين يروحوا ولا اللي راهم معولين يروحوا في سبتمبر، كاينين الناس مازالهم اللي مازال ما جوزوش العطلة تاعهم. كاين بزاف الناس اللي نعرفهم يحبوا يجوزوا العطلة الصيفية في بداية سبتمبر، même الاسعار يكونوا حبطوا شوية par rapport le mois d'août. Voilà، donc البنات، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخرى، ان شاء الله نلقاوكم في ساعة الخير. تهلاو بزاف في روحتكم، سلام.